السلام عليكم حبايبي. بالنسبة للقراصة نفس الشي، توصيل grandfather، grandmother، father، mother، brother، sister. معاكسات هاي الخمسة كلش مهمة عندكم. هذا هم mother، mom، mommy، father، يعني تحفظوها، احنا هاي كاتبيها. زين، هذا التمرين عندكم، هذا التمرين جدا مهم، ديروا بالكم من عندها. هذا التمرين وزاري مهم، شلون امتحنتكم بيه مهم. زين، عندكم هذا التمرين مهم، هذا هاي أرجو حفظها، أتمنى لكم تحفظوا لي هاي a waiter day، كلش مهم هذا التمرين. هذا التمرين مهم بالامتحان وزاري هذا الشهر، المهم حفظوها. وعندكم هذا اللاخ، هذا هم مهم، هذا التمرين هاي مال الدكتور، تصحيح خطأ إملائي مثلا دكتور، هاي تحفظوها. ماشي عيني؟ ماشي. وشنو بعد عندكم؟ بالله هاي هي. ها، وعندكم الإنشاء، الإنشاء حفظوها، والخط والقطعة واللي نزلت لكم إياه. إن شاء الله يا ربي الله يوفقكم.